Dans la vidéo, on joue les nouveautés de HTML5. C'est-à-dire que qui est HTML5, je dois mettre جديد. Donc, on va premièrement, on va créer une page HTML جديدة نخدمو فيها. نضغط S. هنا كان عندنا index. نديرو index 2. Et on enregistre. Bon, نبداو بلا syntaxe واش جاب جديد HTML5. La syntaxe, c'est-à-dire هنايا واش راح نديرو exactement راح نديرو une différence entre le XHTML et l'HTML5, c'est-à-dire كيفاش كانت الحالة من قبل وكيفاش راهي دوك هاتيك, c'est-à-dire les navigateurs واش يقدروا يقبلوا, c'est-à-dire grosso modo c'est la nouvelle syntaxe. Donc نبداو بلا nouvelle syntaxe, موراها نشوفوا les balises supprimées parce que كانوا كاينين من قبل دي balises كي جا HTML5 suppriméهم. Ou on les nouvelles balises. Après, on va voir les formulaires 2.0. Voilà. C'est-à-dire les nouveaux formulaires. Les شفنا منهم شوية في الفيديو اللي فات. حاجة اللي حاب نقول لكم هي انه كي نقول لكم باللي HTML5 c'est-à-dire il a supprimé certains balises ماشي معناتها سوبريماهم نهار اللي ديسيداو يخدموا بلا HTML5 اوب خلاص كلش سوبريما وتم في هذيك الطريقه. نو, قادرين هاد لي باليز راهم يمشوا, قادرين مازالهم يمشوا دون certains navigateurs, mais c'est-à-dire que هذا رابك. دونك ميم بصح باش لي ديفلوبور بشويه les navigateurs et supprimer carrément les balises. C'est-à-dire que par exemple même l'HTML5 les nouvelles balises اللي جاو les nouvelles لغات قعدوا وقت باش ولاو vraiment fonctionnel. زيد لها زيادة على هدية كاين même des balises اللي مازال كاين un problème de compatibilité entre les navigateurs, c'est-à-dire que Mozilla Firefox on بعد نشوفوا باللي في les formulaires كاين des formulaires وين يتافيشا في un navigateur وما يتافيشاش dans un centre. Bon, ما نطولش نبداو. Par exemple باش نبداو ب la nouvelle syntaxe اللي جا بها ال HTML5, c'est-à-dire que واش نحى عفايس اللي كانوا بالك من قبل. باغ اكزومبل كان نشوفوا لو دوك تايب. الدوك تايب اللي كنت قلت لكم عليه من قبل, اللي قلت لكم باللي في HTML5 يقدر ما يكونش عندنا هذا كاريمون, c'est-à-dire هاد الهضره الزايده هذه كامل اوب نحوها ويقعد لو دوك تايب صحيح. الوغ باغ كونطخ من قبل كانت ولا بد يكون هاد le public W3C etc. donc هذه نحوها اي كلش غادي يمشي ريغلو. باغ اكزومبل واش نزيدو نشوفو انه في لونكوداج باغ اكزومبل اللي كنا قلت لكم من قبل من بعد نتكلموا عليه. باغ اكزومبل هنا في HTML تانيك HTML لو اكس امل اناناس هدايا اللي من قبل كان لازم يكون هنا نقدروا نحوه كاريمون. وشنو لازم نديرو لا لونغ, c'est-à-dire par exemple نديرو langue fr. فوالا هنا نبداو من الفوق ونجو هابطين واش كاين جديد, surtout في هاد لي باليز اللي هما ils représentent la structure globale. par exemple le méta, l'encodage تاع لو دوكيومون اللي هو شخصية UTF-8 هذا اللي انا نشوفوه لهنايا. HTML5 نقدروا نستغناو على هاد الزيادة هذه كامل. par exemple هادو مش نعطيكم كامل لي موديفيكاسيون مي باسكو تلقاو كاين بزاف امور جديده, كاين بزاف امور نقدروا نحوها ولا خليناها سي با بروبليم. صافي با دير كو حيت كاين بروبليم ولا حيت كاين ان بوغ ولا حيت كاين اون ميزون باج اللي مش ان سيت اللي كي فا با فريمون فونكسيوني. مي فو ميو واحد يكون جديد, يكون على باج. باغ اكزومبل في سيستم ديكسبلوطاسيون خرج ويندوز جديد, ماذا بك تخدم بويندوز جديد باسكو كاين فيه دي ميزاجور اللي هي تحديثات كما نقولوا. Maintenant on va changer le titre, نسميه index 2 carrément. واش كاين تاني جديد كنا شفنا من قبل انه كانت عندنا une balise image par exemple image src
نديرو شويه هنايا نقدروا نستغناو على هاد لو سلاش في HTML5 وي هاد لو سلاش ني بلو نيسيسير الوغ كو قبل كان لازم نديرو هاد لو سلاش. باغ اكزومبل كاين لا باليز سكريبت اللي يجو فيها لي سكريبت كانت من قبل هذيك لا باليز سكريبت كانت من قبل لازم دير لها تيب لو تيب تاعها سادير كو دير تيب تكست تكست جافا سكريبت. هنايا هادي تاني نقدروا نستغناو عليها في HTML5. راني نمد لكم حوايج اللي جاو بهم جدد. بون نحبسوا لهنايا نتكلموا دوكاتيك على لي باليز اللي سوبريماهم يتسوبريماو في HTML5 اللي هما باغ اكزومبل لا باليز بيج باغ اكزومبل. بيج هادية مع الوقت ما توليش تكزيستي فوالا. باغ اكزومبل لا باليز سنتر هاد لا باليز هادي مع الوقت ما قعد لهاش دي زاني و منزيدوش نشوفوها. باغ اكزومبل لا باليز فونت لا باليز فونت هادي تانيك سي لا ميم شوز. باليز فونت هادية يجي وقت باليش دي زاني ولا كاين دي نافيغاتور اللي ما ولاش يخدموا بها سيغتان كاين سيغتان باليز اللي مالغري دي زاني انا نديفلوبي بدي سيت ويب ما استعملتهمش دونك كاين نوتر باليز باغ اكزومبل تي تي هادية لي سوبريمات. كاين نوتر باليز باغ اكزومبل باز فونت لي سوبريمات و دوطر باليز اللي تقدروا تحوسوا عليهم نتوما تانيك. حاجه اللي حاب نقول لكم بلي هاد لي باليز هادوما قادرين ما تستعملوهمش كاريمون قادرين تانيك تستغناو عليهم تستعملوا دوطر باليز اللي يمدوا لكم لو ميم ابيرسو ستادير لا ميم ميزون باج. دونك من بعد كي نولوا نخدموا بلي سي اس اس راح تبان لكم الامور وتوضح لكم اكثر. شفنا لي باليز سوبريمي شفنا لا سانتاكس نوفيل. راح نشوفوا لي نوفيل باليز. لي نوفيل باليز تاع HTML5 سو سون دي نوفيل باليز ستركتورانت سيتادير هاد لي باليز هادوما اللي جاو جدد اللي زادهم HTML5 سي بوكو بلوس بور لا سيمونتيك سيتادير كو الواحد كي ديفلوبي ان سيت ويب عبالكم باللي ان سيت ويب بارفوا يكون بزاف كبير وما يكونش اورغانيزي ستادير دوك نفتح لكم ان سيت ويب باش تشوفوا وتفهموا. بون اوفرير افيك ريموفر باغ اكزومبل هاد لو سيت ويب هدايا هاد لا باج اكزاكت اللي هي نقراوها باش تشوفوها. بون اكزامبل دو سيت نفتحوها فوالا. هادي باغ اكزومبل هادي هي باغ اكزومبل كيما راكم تشوفوا لو كود تاعها قادر يكون كيما نقولك tu n'es pas à l'aise لو كان ما تكونش عندك سيغتان باليز اللي يعاونوك واللي عندهم معنى في لو كود. HTML5 جاب دي نوفيل باليز ستركتورانت سيتادير كو مع الاول كان عندنا HTML بودي كدا هو زاد جاب هاد لي باليز اللي بالك يعاونونا اكثر واللي يساعدونا في لو ديفلوبمون. باغ اكزومبل هاد لي باليز اللي جاب بهم باغ اكزومبل لا باليز هاد بلوتو هيدر لو هيدر هذا اللي نلقاوه في كاع لي سيت ويب. ما كانش ان سيت ويب ما عندوش ان هيدر. هادي سي اون باليز سيتادير كو قادرين ما يكونش عندنا هيدر قادرين نخدموا اون ديف باغ اكزومبل نكتبوا اون ديف تكون عندنا اون ديف. لا ديف نبداو نفهمكم شنو هي لا ديف. لا ديف سي كو عندنا اون ديفيزيون ديف لا ديف هادي جينيرالمون دون ان سيت ويب لي ديفيزيون هما اللي حيكونوا فيهم كامل لي شاك اليمون باغ اكزومبل نعطيكم ان اكزومبل. هنا عندنا دي ديفيزيون عندنا هاد لا ديفيزيون فيها une image un titre et du texte. Une image un titre et du texte هادوما ce sont des divisions dans une balise div. عندنا image titre texte. après هاد لا ديفيزيون يكون عندها ان ستيل اللي يخليها تطافيشا هكذا سيتادير كو هاد لي ديفيزيون تقدروا تقولوا هما اللي يساعدونا باش تكون عندنا اون ميزون باج. من بعد كي تكونوا في لابراتيك تشوفوا بلي هاد لي ديفيزيون نستعملوهم بزاف. سيتادير باغ اكزومبل دون اون ديفيزيون نقدروا نديرو باغ اكزومبل ايماج
src يكون عندنا h1 يكون عندنا ان باراغراف يكون عندنا هاد لا ستركتور هاد لا ديفيزيون هادي يكونوا عندنا 3 وهاد 3 يكون عندهم دي ستيل سي اس اس راح نشوفوهم من بعد هاد لي ستيل سي اس اس هما اللي يعطونا هاد لافيشاج ولا نيمبورت كال افيشاج من بعد نولي نلعبوا على لي ستيل باك مع الاول يكون عندنا لو سكيلات ستادير لاش تي ام ال ديالنا من بعد موراها راح يكون عندنا لي ستيل سي اس اس لي ستيل سي اس اس هما اللي يخلو لو بوزيسيونمون كيفاش يكون لي كولور كيفاش يكونوا لا فونت كيفاش تكون اكسيتيرا اكسيتيرا لو نوفو فلاش تي ام ال 5 علاش عطيت لكم هاد البيت بريزونطاسيون اللي بالك ماشي وقتها مي لازم نفهمكم باللي لاش تي ام ال 5 كي جا باش يسهل لنا الامور جا يقول لنا باللي هذا سي جاب لنا دي نوفيل باليز اللي سماهم هيدر باغ اكزومبل هيدر باغ اكزومبل بور تو سكي هيدر يا با بلو سامبل باغ اكزومبل هنايا هيدر لو كان نحوسو هنايا نلقاو باللي هذا مدير دون ان هيدر بون هذا سي ناف فوالا ماشي مدير دون ان هيدر مي هنا استعمل اون باليز اش تي ام ال اللي هي ناف سي نافيغاسيون هادي سي باليز اش تي ام ال 5 نزيدو نكملو نقولوك باللي كاين دوطر باليز كوم ناف باغ اكزومبل nav c'est navigation chaque site web عنده un header اللي فيه une navigation c'est-à-dire que هنا قادر يدير une balise header هنا واش دار هو دار une div عطى لها un id head par exemple هنا دار une navigation اللي فيها واش فيها ul اللي فيه دي ليست اللي داخلهم فيه دي ليان واللي عطى لهم دي ستيل سي اس اس باش ولاو هكايا دونك نافيغاسيون ناف سي اون نوفيل باليز اش تي ام ال مور ناف عندنا فوتر يلا نبداو هيدر فوتر سي اون باليز نوفيل ما كانتش من قبل لا باليز فوتر Le footer, c'est le bas de page. C'est-à-dire que chaque site web, il a remarqué tout, un footer. Le footer, c'est Hadaya. Généralement, je le fais les réseaux sociaux, ou je le fais les liens de raccourci, je le fais des images, je le fais le copyright, l'hnaya par exemple, etc. Hada est le footer. زيادة واش جابلنا une balise اسمها article. Carrément article. article هاد لا باليز باش نقول لكم جات كما تعرفوا باللي كاين دي سيت ويب سي دي بلوغ c'est-à-dire que ان سيت ويب اللي فيه بزاف لي باج واللي فيه بزاف باغ اكزومبل نمد لكم كاش سيت باغ اكزومبل ان سيت تاع لي نيوز دي نيوز باغ اكزومبل ما باليش انا سيت تاع بي بي سي ولا سيت تاع اورو نيوز ولا فرانس 24 ولا لي سيت دانفورماسيون تقدر تقول باللي يديروا بزاف لي زارتيكل دونك دون ان يديروا في لا ستركتور تاعهم تلقى باللي كاين ارتيكل وداخلو واش فيه دي تيتر فيه الاخر هذه كامل باش ينظموا لو سيت تاعهم لازم تعرفوا باللي التنظيم تاعكم خاطر من بعد كي تولوا تخدموا في بروفيسيونيل تولوا بزاف خدمه بزاف الاخر لازم كلشي يكون منظم دوكو لازم تتعلموا لي بون براتيك من درك تتعلموا لي نوفيل باليز وتخدموا بهم d'autres balises par exemple H group bon H group voilà H group pour regrouper par exemple deux titres H group تقدر دير فيه H1 et H2 voilà donc قاعدين تقولوا لي بالك واحد يقول منين جاو هاد التسميات كيفاش اكزاكت اللي زادوا هاد لي بالي سيتادير لي جيون تاع بالك موزيلا دبليو 3 سي اكسيتيرا الناس اللي دارت هاد لي باليز شافوا ils ont remarqué que les développeurs web واش كانوا يوتيليزيو هاد لي كلاس بزاف اللي هما header nav footer article h group اكسيتيرا بمعنى اخر من قبل كيفاش كان يخدم لو ديفلوبر قبل HTML5
وكاين اللي مازالهم يخدموا بهالطريقه ومازال هاد الطريقه صحيحه، بمعنى انه ماشي معناتها لازم تخدم بارتيكل، قادر انت دير ديف بصح كي تجي تشوف باللي كي دير ارتيكل c'est plus lisible, c'est plus organisé, c'est-à-dire que c'est surtout pour l'organisation. C'est-à-dire que par exemple, quand dire div, تعطي لها une classe وتسميها article. C'est un peu dégueulasse, c'est-à-dire que مع l'HTML5 dire article, c'est une balise. Mais encore qu'il y a des choses نزادو على جال le référencement parce que le site web لازم له un référencement, c'est par rapport au moteur de recherche, c'est-à-dire que Google انت كي طابي un mot clé ويخرج لك هذاك سي وتخرج انت في لا بروميير باج ولا لا دوزيام باج، هذاك سي لو ريفيرونسمون. كاين دي شوز اللي تزادوا على جال هذا، وديروا في بالكم باللي كل ما تستعملوا لي نوفيل تكنولوجي par exemple tout ce qui est balise HTML5 les nouvelles balises plutôt كيما les balises HTML5 c'est mieux pour le référencement. Voilà. Donc من قبل le développeur web كما قلت لكم كان يستعمل هكذا، كان يدير div class par exemple عنده un article وهذاك un article فيه paragraphe فيه titre فيه spam فيه image فيه واش تحبوا. من قبل كان يدير div class article. كي شافوا باللي لو ديفلوبور les développeurs c'est-à-dire كاع les développeurs ولاو يخدموا هكايا، قالوا pourquoi pas نديرو carrément des balises اللي يسموهم header footer. Header c'est pour le haut de page, c'est-à-dire هذا هو le header généralement هذا كامل، والهيدر قادر يكون فيه بزاف امور، قادر يكون فيه اللوغو لهنايا، قادر يكون لو هيدر c'est-à-dire le haut de page le haut de page. nav c'est pour la navigation، كامل لي سيت فيهم une navigation. un footer c'est le bas de page اللي هو هذا لتحت، هذا كامل en gris. دونك نشوفوا هنايا اسكو اللي خدم هذا لو سيت كي لي اون HTML استعمل لا باليز فوتر. نو ما استعملهاش. فوالا. article c'est pour les articles، h group c'est pour les titres. كاين d'autres balises تانيك اللي هما فيديو، كاين تانيك راديو audio radio. Voilà. هادوما sont des balises HTML5 c'est-à-dire تنزادو في HTML5. donc مور ما شفنا هاد لي نوفيل باليز اللي قلنا باللي هما sont des balises structurantes. حين نشوفو les formulaires 2.0. les formulaires 2.0 pour vous dire c'est des formulaires اللي ما كانوش مقبل. par exemple input type كنا شفناهم déjà par exemple email. voilà. input type date. المهم كاين plusieurs types مش نهضر عليهم كامل هنا. بك كاين ان بوين حبيت نهضر عليه اللي هو لا compatibilité des navigateurs. par exemple هنايا لحقنا الان كا وين نتكلموا على ان input اللي يمشي dans un navigateur وما يمشيش dans un autre. un petit exemple راكم تشوفوا نحو كاريمون هاد الخان. هنا on va faire un BR là CTRL S. bon هنا باش نفتحو لاباج تاعنا sur Firefox. hop حنا دوموندينا un input de type date. normalement يافيشي لنا quelque chose comme ceci. نروحو للكرام voilà.
إلا رماركيتو كروم شوفوا شو عطالنا وشوفوا فايرفوكس واش عطالنا. C'est-à-dire que هاد لو فورمulaire ما يمشيش carrément في فايرفوكس. Voilà. Mais c'est pas grave. كاين دي solutions. هاد لي solutions وشنو هما؟ Ce sont des solutions ce sont des scripts اللي يقدروا يجينيريو لنا ويكتبوا لنا هنايا la date. C'est-à-dire un plugin. هنا par exemple هنا رانا في كروم وكنكليكيو نقدروا نخيروا لو جور لا دات ديجا يعطيك لا دات تاع اليوم رانا 1 ماي داكدا تخير هوب وتجيك. alors que نشوفوا باللي في فايرفوكس ça ne marche pas. voilà هذه اللي حبيت نقول لكم. مي اسكو كاين حلول؟ بيان سور كاين حلول اللي راح نلحقوا لها نلحقوا ليها في وقتها، ماشي حنهضروا على كلش. لا فورماسيون تاعنا HTML CSS ما نخرجوش على الموضوع.